بسم الله الرحمن الرحيم. حنتعرف سوا على أحبار وأوراق طباعة من شركة سيلفي، عفوا شركة كانون، المنتج سيلفي اللي هو طباعة صور صغيرة إلى 4 في 6. تجي العلبة مالتها بيها 108 صورة، ويجي وياها ال ink اللي هو الحبر مالتها. خلينا نشوف محتوى الكرتونة. مثل ما نشوف هاي تجي بالعلبة، تجي هاي مجموعة من الصور تقريبا كل واحدة بيها 20 أو 15 صورة، قسميها على أجزاء. طبعا الجهة الملساء تكون بالواجهة، والصورة هاي تصير بالظهر، وهاي تعتبر الأحبار الخاصة بهذه الطابعة، طابعة السيلفي. هاني النوعية اللي عندي اللي هي 1300. شكرا للمتابعة، في أمان الله.